السلام عليكم. تحية لهذا المنبر يناير اللي هو ديما حاضر في بوجنيبه في المناسبات ديالو. تنحيي خونا ياسين شريحي، وبهذه المناسبة ديال التطوع اللي تفتحات في مدينة بوجنيبه من طرف المجتمع المدني وساكنه بوجنيبه، حنا تنقدموا الشكر للجميع بدون استثناء، وتنقدموا الشكر اولا للاخوان القول البادرة ديال المجتمع المدني، بما فيهم الناس الفسفاطيين، وبما فيهم جمعية العرفان، بما فيهم الاخت السعديه بينار، بما فيهم الناس ديال داء السكري احمد وراق، بما فيهم فريقي، بما فيهم حسن حرود، بما فيهم الربيع في شخص ديال اخ نبيل الاستاذ نبيل، بما فيهم الناس ديال المقبرة مفتاح والاخ حمزة. يعني كل واحد اسمه شي واحد نساو، والفعاليات ديال بوجنيبه والساكنه والنساء ديال بوجنيبه على التضامن ديالهم في هذا التعاون وجمعية تاجين التعاون، يعني الجميع بكل بدون استثناء. وتنشكروا يعني النساء ديال بوجنيبه اللي كانت عندهم واحد البادرة كبيرة، يعني كانوا حنان بزاف، ويعني وشناهم ساهموا ماديا معنويا بجميع الاغطيه بالافريشه، يعني بالناس تكلفات. وما نساوش الجالية، يعني الاخوان ديال الجالية ساهموا معنا بواحد الشكل كبير، يعني باغطيه، يعني يعني بواحد المجموعة ديال المراسلات مادية، يعني تنحيوا فيهم كل واحد بالاسم ديالو، تنحيوا فيهم هذا الاسلام وهذا الايمان وهذا التآخي اللي بيناتنا كمغاربه. وتنحيوا جلاله الملك حتى هو اللي خدا هذه المبادرة، حتى هو وفتح هذاك الحساب البنكي وخدا هذه المبادرة وحط الامر ديالو. وتنحيوا يعني المؤسسات ديال المحلية بما فيها مؤسسة البشويه ومؤسسة المجلس البلدي ومؤسسة الدرك الملكي، يعني كل واحد بالموقع ديالو، لان هذه بوجنيبه وتاريخ بوجنيبه هو هذا تاريخ ثورة الملك وشعب اللي هي تتستمر عندنا في جميع المناسبات. وما يمكن لي الا ان نتمنوا التوفيق والتيسير للجميع. ونبغي نحيي ناخذ اليد ديال الاخوان ديال الفسفاطيين يعني بحرارة جمعية العرفان على الصبر ديالهم وعلى الوقوف ديالهم جميع مع الساكنة ديال بوجنيبه في جميع يعني النقاط الضعف تيكونوا حاضرين، تيكونوا يعني متجندين. انا تنحيي فيهم هذه المبادرة يعني، وتنشكروا الجميع مرة اخرى، وتنطلبوا الله سبحانه وتعالى يتقبل من الجميع في يعني جميع يعني هاد المساهمات وهذا النضال اللي هو نضال جمعوي تبارك الله. وتنحيوا النسيج الجمعوي ونحيوا الاخ بشراوي تا هو باش ما ننساش، لوكاني سعيد، يعني كل واحد بالاسم ديالو ما ننساش شي واحد. الاخ قاسي تا هو ما ننساوش، هو يعني الناس اللي بقاو واقفين من الصباح حتى العشية. وشكرا وتحية للجميع، وتنتمنى هاد الامور تنجح حتى لاخر لحظة. نشكروا الصحافة المحلية ديالنا ديال مدينة بوجنيبه تلبية لنداء الشعب، تلبية لنداء منكوبي الحوز، تلبية لنداء صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. ساكنة بوجنيبه كتستجب وكتنضم معنا بتأطير من جمعيات المجتمع المدني بدون استثناء. ساكنة المدينة من نساء ورجال وشباب كتنضم معنا باش يساهموا معنا. تبارك الله هذا اليوم الثاني، اليوم الأول حتى هو كان بالمثل. تنتمناو القافلة ديالنا تنطلق في اقرب وقت وفي احسن الظروف باش نوصلوا هذه الامانة لهاد المنكوبين، وتعازينا الحارة للاسر ديال المنكوبين، والشفاء العاجل ان شاء الله للمصابين. وكنتمناو من الساكنة ديال بوجنيبه تزيد مازال تستمر بعطاء وبسخاء المعهود فيهم. شكرا. شكرا لصحيفة يناير منبر. المهم اللي اخوان ساكنة بوجنيبه تبارك الله وساكنه تبارك الله. وقبل ما تكون الساكنة ديال بوجنيبه تعازينا الحارة لساكنه بوجنيبه، الاهالي، الناس ديال الحوز، والشفاء العاجل باذن الله سبحانه وتعالى المصابين، وانا لله وانا اليه راجعون. المهم المجتمع المدني ساكنة بوجنيبه تبارك الله الخير موجود، كباقي عمالات واقاليم المملكة. حتى حنا درنا الواجب ديالنا في هذه المدينة، وان شاء الله يكون خير، والله يوصل هذه المساهمات للناس تماك ان شاء الله باذن الله، الله يوصلهم بخير وعلى خير، وان شاء الله يكون خير لهاد الناس هادو. والله الا بقاو فينا الناس ديال بوجنيبه راهم محصرين لهاد الزلزال هذا، وتنطلبوا من الله العفو، ويكون ان شاء الله خير من هنا لقدام ان شاء الله. وان شاء الله. هادشي اللي تنتمناو، وهذا هو التكافل وهذا هو التضامن، والمغاربة معروفين بهذا الشيء من طنجه للدويره تحت الرعاية ديال صاحب الجلاله نصره الله. نتمناو الخير، نتمناو الخير للمغاربة كاملين، والله اله الا الله محمد رسول الله. وان شاء الله راه القافلة غادي تنطلق ان شاء الله من مدينة بوجنيبه كباقي المدن الاخرى. الساكنة ديال بوجنيبه تعبروا على الحزن ديالهم والقلق ديالهم اتجاه دوك الساكنة، والله يرحمهم كاملين. وتعازينا، نقدموا تعازينا مرة اخرى للاهالي، ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم، وانا لله وانا اليه راجعون.